انطرد الآن من الكتمة، انطرد الآن من الجدول، موتي، فالكل هنا مات، وأنا أعتدت حياتي أرمل، وأعتدت الهجر إلى الشباب، وبرغم الحيرة لم أسأل، وظللت أسجل أسماء وأسطر خانات الجدول. ضمني إحساسك ما شئت فأنا ملك، لا أتوسل، لا أبكي لفراق حبيبي أو أترشى أو أتذلل، رفقة شعري قول لفت ففؤادي من صخر جند، علقت نساء في صفي وجلست فخورا أتأذى، وغزوت عيونا لا تؤذى، غفلت رموشا لا تأذى، وزرعت الإسوة في أرض لا آثر فيها أو أول، دكتاتورية إن أعطى، دكتاتورية إن أبخل، وقعت أنا صك الهجر، فالحاكم يعتل لا يعتل، فانطرد الآن من الجدول، غيبي فلكم قبلك الله، لا شيء يجيء ولا يرحم، ما الورد إذا لو لم ينبت؟ ما الشمس إذا لو لم تأكل؟ لا تنتظرين من الناس، أقبل يوما أن أتسلسل، ويجيء الناس إلى قفصي ليروا عشاقا تتحول، تتقافل كالقردة عشقا، وتموت هياما، وتولول، لمي أشياءك واغتحلي، تحزن على آخر قد يغتر، أما يا فلا زمن لي عندك تقبله يداي لمتكفل، إن كان فؤادك لي نفعا فنساء الدنيا لي عنها، والجدول مرتبط جدا بكثير مثلك بل أجمل، فانطرد الآن من الجدول، غيبي وتمادي في جهد، فأنا لا أعشق من يجهد، إني بحار ترفضني كل الشطار، فأتذكر أعتدت السفر على مطر، وقضيت حياتي أتجول، أرتشف بلادا ونساء، فهنا عسل وهنا حنق، وهنا عشت كلسل النسل، وهنا كنت نبيا يرسل، وهنا ذبح شعري عرقا، وهنا شعري صار يرسل، وأنا والغربة ما زلنا نبحث عن وطن لنظل، صادقت الغربة بالغربة وقضيت سنين أتعلم، بررت جميع حماقاتي وظننت بأني أتجمل، اليوم أزيل عباءات وأكشف عن وجهي أوحد، من لي عينيك بلا خجل، فأنا الموحول ولا أخجل، أغرتني أحلام الصبية فأدوت إلى حلم أمجد، وبدأت السفر بلا زاد وظننت بأني أتعلم، ونسيت الله فأهملت، من ينسى الله ولا يهمل، حملت بأثقال الدنيا أهرب من ثقل للأسعد، وانتبه الطرق من حولي، واقترض الأصغر بالأبيض، واقترضت أحرف لافتتي، فوقفت مكاني كالأخضر، لم أصنع المنبل سيد، فجلست وحيدا أتسول، وبنيت مزارا وبنيت لا يصلح إلا للثمة، وقضيت حياة واهلة لا تسوى في نظري، خردا فعلى ما تريدين بكائي، وأنا ذو قلب مستعمل، أبناه الماضي لم يترك شيئا لبلاء المستقبل، لا تتهميني في عشقي، لا تتهميني في عشقي، فأنا أعشق حتى أنهى، والجمل وإن يعطش يصبر، وكفى الجمل أنا أفعل، أهلكت شبابي وسنيني، وعملت في صف الكهل، ووقفت بعيدا لأشاهد قصة عمري، وهي تمثل، رفعوا خنجرهم ودموعي لم تجعل أحدا يتمهل، وانتهب المسرح تصفيقا، وأنا أقطع وأنا أقتل، فعلى ما تظنين بأني آتي الأحرار كاتبا، دورك في المشهد فرعي،
تكبر وكلانا مكتوب الايدي وستار الافراح لا يكتب والحب الصادر في اهلي حب فصل لا يتاتى فدعيني في موتي وحدي فانا والغربه لا نفصل ما دام الوطن بلا شيء فالموت على شيء افضل فانطرد الان من الجنه. انا بشكرك جدا ويا ريت ما تعيش بقيت اي حاجه. شكرا.